D'abord, définition de B. La science économique, c'est une science des activités humaines relatives au bien-être matériel. Cette définition complète la précédente. يعني بأنه هاد الديفينيسيون اللي غنديرو دابا هي مكملة للديفينيسيون الأولى. En opposant deux sortes d'activités humaines, cette relative au bien-être matériel et les autres activités. يعني هنايا هاد الديفينيسيون اللي غادي نديروها دابا كتهضرنا على العلاقة ما بين الاقتصادي والسياسة الاقتصادية. ليكونوميك شخص اقتصادي ولا فاعل اقتصادي، والسياسة الاقتصادية. هنا غادي ندخلوا في النقاش ديال من يتحكم في الآخر. هل الاقتصادي هو من يتحكم في السياسة الاقتصادية، أم أن السياسة الاقتصادية هي اللي تتحكم في الاقتصاد؟ selon deux apports, l'apport marxiste et l'apport non marxiste. On peut aussi les appeler les activités économiques et les activités non économiques. Les économiques et non économiques. Ainsi se pose le problème entre l'économique et le politique. كاين المشكل قال لك ديال ما بين l'économique et le politique. يعني الاقتصاد السياسي. Cette liaison fait l'objet de deux attitudes. يعني انه هاد العلاقه اللي كتربط ما بين البوليتيك والايكونوميك غيتخلينا نخرجوا بجوج ديال لي زابور ولا بجوج ديال النظريات ولا بجوج ديال الاراء. كاين لاتيتود ماركسيست ولاتيتود نو ماركسيست. حاليا غيتعرفوا غير هكا ماركسيست ونو ماركسيست. كارل ماركس اقتصادي، عنده نظريه اقتصاديه الاقتصاد. لاتيتود ماركسيست selon laquelle l'économique commande le politique. يعني حسب المدرسه الماركسيه، حنا كنتو كتشوفوا ما تستغربوش هاد الاشياء، بحال الفلسفه كنتو كتشوفوا كانت ماركس. سمعتوا ماركس؟ قريتوا على ماركس؟ قراو كانت، قريتوا افلاطون وقيله، قريتوا اسبينوزا اتسيتيرا، مجموعه ديال الاسماء. هادو كنهضروا في الفلسفه. دابا كنعطيك مجموعه الاسماء كتهضر في الاقتصاد. المدارسنا كنقولوا مدارس يعني مثلا كل عالم كيسميو على المدرسه ديالو، فهمت؟ دوك لاتيتود ماركسيست يعني ماركس كيقول بانه سولون لوكيل لاكيل ليكونوميك كوموند لو بوليتيك، يعني انه الاقتصادي هو اللي كيتحكم في السياسه الاقتصاديه. كيفاش كيتحكم في هذه السياسه الاقتصاديه؟ السؤال اللي نطرحه على نفسي شنو هو، كيفاش كيتحكم لي في هذه السياسه الاقتصاديه؟ الاقتصادي كيفاش ممكن يتحكم في السياسه الاقتصاديه؟ انا شرحتها. مثلا واحد الشركه، واحد الاقتصادي فاعل اقتصادي مول شركه كيوظف ليه 40,000 عامل، واش غادي ياثر ليه على السياسه الاقتصاديه ديال البلاد؟ لا ما ياثرش. غادي ياثر. كيفاش غادي ياثر؟ غادي يفرض الشروط ديالو، مثلا كما وقع لنا هنا في المغرب مثال ديال الرونو فرضت الساعه للمغرب، قالت له دير لي الساعه ولا غنمشي في حالي. دوك شنو وقع للمغرب؟ بدل السياسه الاقتصاديه ديالو بسبب اش؟ بسبب الرونو، وزاد الساعه. هو كان كيديرها غير مؤقتا، دابا ردها رسميه، دونك وزاد الساعه. دونك هنا فين كيتجلى الدور ديال انه الشخص الاقتصادي على حسب مدى التاثير ديالو في الاقتصاد اللي عندك يقدر ياثر لك في السياسه الاقتصاديه اللي غيتبعها. دونك السياسه الاقتصاديه اللي كتبعها مثلا المغرب سياسه الليونه مع لي زونتربريز اترونجير، يعني مع الشركات الاجنبيه كيتعامل مع سياسه الليون. علاش؟ راهم كيخدموا لهادي زوفري الى قصحات معاهم مثلا. شنو كيوقع؟ يقدروا يخرجوا دوك الشركات، دوك العمال ما تيلقاو فاش يخدموا، يخرجوا في تظاهرات. الا خرجوا في تظاهرات يقدر تكمل الامور تزيد تطلع بزاف تولي ثوره، ما عندناش الربح. دونك هنا من الجهه الماركسيه كيقول بان الاقتصادي هو من يتحكم في السياسه الاقتصاديه. وباش نزيد نوسع لكم هنا شويه كمعطيات، الواقع هو المحدد الاقتصاد. اي موضوع ولا اي نقاش كما كان داير جيت تناقشوا، خصك تناقشوا على ثلاثه ديال المستويات: مستوى اقتصادي، مستوى ايديولوجي، ومستوى سياسي. ثلاثه ديال المستويات. والمستوى الاقتصادي هو اللي كيحدد لنا المستوى السياسي، هو اللي كيحدد لنا المستوى الايديولوجي. طريقه ماذا على الاقتصاد؟ علاش كيفاش كيأثر علينا المستوى الايديولوجي؟ انا كنقول المستوى الايديولوجي كما كنعرفوها احنا ثقافه، مستوى الثقافه ديالنا حنا. مستوى الثقافه ديالنا مثلا حنا انه نقدروا نخرجوا مثلا باللبس اللي بغينا ولا شي حاجه، شكون اللي كيعطيها لنا؟ الاعلام.
التاثير بالمسلسلات والافلام اتسيتيرا. بزاف د الحوايج كيتبدلوا منا بالاعلام، انطلاقا غير من الاعلام. هذا الاعلام شكون اللي عطاه لنا ولا شكون اللي كيفرو لنا؟ النظام، يعني الدوله. الدوله كيكون تحت السير ديال الدوله. راكي معايا؟ كتفهمين؟ كيكون تحت السير ديال الدوله. دونك الدوله كتعطيك اللي بغات. الدوله ما صعيبش عليها انها دير القنوات كاملين فيهم القران الكريم والحديث النبوي الشريف وقرا في الجامع ودير فيه، وانا ما كديرش هكا. كتعطيك الافلام باش تاثر عليك، بالمقابل من الجمعه كدير لك خطبه الجمعه باش تثبتك. واش فهمتوني؟ دونك ها هو كيفاش حددت لكم انه من الاقتصادي كيأثر لنا على الايديولوجي. حنايا هنايا كما يديروا الناس مثلا يثبتونا بهذوك الافلام وهذوك المسلسلات، مخير غادي يهيج وغادي يديكوتا. يعني غادي يبقى بنادم غير استقطق خرج في المظاهره، عطيني حقي عطيني حقي. دونك شنو كيدير؟ كيتلفك بالمسلسلات ويبين لك بانه مثلا مظاهرات فتنه، وبان شنو وقع شنو وقع بزاف د الحوايج. يبين لك بان الدوله كتقتل وكذا، كيرهبك وكيخليك انك تبقى في بلاصتك. هنا كيفاش كيأثر من الاقتصاد الايديولوجي على الايديولوجيا ديالك. بالنسبه للسياسه، كانت مثلا المغرب دوله قويه اقتصاديا، ما كانش غير دير هاد السياسه ديال كما كنقولوا حنايا التبرقيق لاوروبا والدول الاخرى. كتغي تقصح غادي تطلع الطلاج. كما مثلا امريكان دابا عندها سياسه قويه وعندها اقتصاد قوي، شنو كدير؟ هي اللي كتحكم تقريبا في العالم. ولكن المغرب مثلا غير كيجري. علاش؟ عنده اقتصاد ضعيف، وكان يخرجوا له الشركات الاجنبيه من المغرب، غادي يطيح الاقتصاد ديالو وصعيب باش يطلع من جديد. دونك هنا هادشي اللي كيهضر عليه ماركس بخصوص العلاقه ما بين الاقتصادي والسياسه الاقتصاديه، وكيقول بانه الاقتصادي هو من يتحكم في السياسه الاقتصاديه. كاين لاتيتود نو ماركسيست كتقول العكس، كتقول بانه السياسه الاقتصاديه هي اللي كتحكم في الاقتصاد. كيقولها ماكس ويبر، سومبارت، شامبوتر. كيقول العكس. دونك عقلوا معاه. لاتيتود ماركسيست كتقول بانه الاقتصادي هو المتحكم في السياسه الاقتصاديه، ولاتيتود نو ماركسيست كتقول العكس، كتقول بانه السياسه الاقتصاديه هي اللي تتحكم في الاقتصاد. دونك غنشوفوا الديفينيسيون نيميرو 3، ديفينيسيون ايكونوميك، تعريف الاقتصادي. لا سيونس ايكونوميك اي لاباغاي، يعني الوسيله داناليز تحليل دي ميكانيزم طرق غولاتيف على برودكسيون المرتبطه بالانتاج، على ريبارتيسيون والتوزيع ديال داكشي اللي نتجتو دي ريفوني. يعني بانه لا برودكسيون، بانه ليكونومي هي ديك الوسيله والطرق والتحليل اللي كنديروه لا برودكسيون ديالنا ولا ريبارتيسيون دي ريفوني والتوزيع ديال الفلوس كيفاش كيمشي، اي ا لا ديبونس وكيفاش كيكونسوم. يعني بان واحد العلم اللي كيهتم لنا بالانتاج وبالتوزيع وبالاستهلاك، بانه ليكونومي كيهتم لنا بالاستهلاك، التوزيع والانتاج. Cette définition met en évidence les trois phénomènes économiques. حنا كنقولوا له لي فينومين ايكونوميك غادي نشوفوهم من بعد. شنو مقصود هنا بلي فينومين ايكونوميك؟ الظواهر الاقتصاديه بحال الشوماج، بحال الانفلاسيون اتسيتيرا. فهمتوها؟ دونك ديفينيسيون ايكونوميك، التعريف الاقتصادي ديال ليكونومي، كيقول بانه ليكونومي هي الوسيله ومجموعه من الطرق والتحليل ديال لا برودكسيون الانتاج، وديال لا كونسوماسيون الاستهلاك، وديال لا ريبارتيسيون التوزيع ديال الثروات. صافي. ديفينيسيون 4، ديفينيسيون دو ديكسيونير ايكونوميك اي فينانسيير. يعني جابوه ديكسيونير اللي جبت لكم داك النهار هنايا، ديكسيونير ديال ليكونومي. لا سيونس économique est définie par le dictionnaire économique et financier comme un ensemble de connaissances objectives sur rapport aux activités de l'homme ayant pour finalité la satisfaction de ses besoins. يعني في الديكسيونير ديال ليكونومي كيقول بانه الاقتصاد بانه هو مجموعه من المعارف واهداف، مجموعه من المعارف والاهداف اللي كتكون من اجل ماذا؟ من اجل اشباع الرغبات ديال الفاعلين الاقتصاديين ديالنا. يعني انه هي مجموعه من الاهداف والمعارف، ولا بطريقه اخرى مجموعه من الطرق اللي كنهجوها. علاش؟ باش نساتيسفيو لي بوزوان ديالنا، باش نقوموا بالاشباع ديال الرغبات والحاجات ديالنا، لي بوزوان اي لي ديزير. واضحه؟